عرض البالول والهامور على 3 دنانير و900، الهامور والبالول على 4 دنانير و900. عندنا هني الزبيدي الصغار 5 الى 6 الى 7 حبات على 4 دنانير ونص. عندنا طبعا ال golden bass تبارك الله على 2 دينار و900، والنقارير متوفرة، واللي يبي ياكلون عين النقرور الفسكر على 2.5 دينار تبارك الله، احجامها حلوة من نص كيلو. عندنا هني التحفة هذه ما شاء الله تبارك الله على 5 دنانير و900 الكبار، والوسط على 4 دنانير و900، وحق الحمسات 2.9 دينار لا تطوفون الايراني. القباقب على 3 دنانير ونص، والمزيزي على 4 دنانير و900. وعندنا طبعا السلمون النرويجي نوصي عليه بشده وننظف لك اياه على حسب الطلب. الصبور الحبة على 3.5، والشعم الكويتي متوفر، وال sea bass وال supreme كل الاحجام متوفرة. وعندنا هني الزبيدي الراهي كذلك متوفر. طبعا ال sea bass وال golden bass المتبل على طريقتنا وجاهز للشوي على 4 دنانير و900 و5 دنانير و900.